الحين محتاجين كلنا نتحد عشان نبني مجتمع مليان بالمحبة والرحمة في كل شيء نسويه. بناء المجتمع القوي المتماسك يعتمد على شعور كل شخص بالمسؤولية تجاه الآخر. بمناسبة عام المجتمع أنا أقول لكل صاحب همة أن أنت تقدر تخلي نجاحك ونقطة انطلاقك من مجتمعك. تنمية أي مجتمع في العالم لابد من القطاع الثالث والفرق التطوعية تكون مساهمة في تنميته. الإنجاز الأهم في حياتي هو الاحتضان. كان لي هذه الفرصة أني أنا أحتضن طفلتين ريم وحصة. اللحظة اللي ريم دخلت فيها البيت أول كلمة قالتها بيتنا، وكانت تتفرج على البيت وهي حاسة بالأمان. هذا أجمل شعور في الدنيا. وهذه حصة من هاي. الاحتضان ما غير حياتي أنا بس، الاحتضان غير حياة عيالي. فأتمنى كل إنسان قادر وعنده مساحة في قلبه أن يرعى طفل بما يرضي الله أن يقدم على الاحتضان. كل إنسان لازم يقدم شيء للمجتمع، لأن أنت جزء من هذا المجتمع. لما كنت أتمشى في شوارع أبو ظبي شفت كثير من الناس اللي هم ماسكين مظلة بسبب الشمس، فأنا فكرت أنه بزراعة الأشجار فاللي يتمشى يستظل ويشتم هذه الروائح الطيبة. أنا راح أبقى أستمر بالزرع هذا والمشروع اللي بديته طالما أنا أشوف الفرحة والابتسامة بوجوه المارة. فهذا هو يعني هدفي، اللي أنا آمن بمقولة أنه حب الوطن هو مو بس قول، حب الوطن هو قول وفعل. يوم دخلت المجال وشفت الزملاء اكتشفت أن نحن قادرين على كل شيء. أنا أقول لكل صاحب همة أنت ترى تقدر، قبل ما تكون أن أنت من أصحاب الهمم أنت داخلك همة. جاهزة. أقول لهم ترى نحن أصحاب الهمم نحن قادرين. لو يجيني في أي وقت اتصال محتاجين تطوع أنا على طول أبادر، لأن الشيخ زايد أعطانا هالحب إن إحنا نعطي من غير مقابل ونعطي من غير مردود، وأيضاً نعطي من غير ما نشعر. من صغرنا كنا نشوف أبونا الشيخ زايد المؤسس في أعمال الخير. لما رحت أتطوع مع كبار السن كنت أسمع دائماً يقولون نحن كنا معزولين في 4 جدران من الصبح لين المساء، وفي أهل من أهلي في منهم اللي عمره 60-70 سنة ما سمع كلمة أمي. هذول أهلنا. حكمة كبار الواطنين وإرثهم والمعلومات اللي عندهم هذه هي تساعدنا نحن اليوم أن نستمر ونحاول أن فعلاً اليوم نوثق الموروث اللي عندهم إياه فيكون فعلاً شيء مستمر. مهم جداً أن نحن اليوم نترك فيه أثر إيجابي، بصمة مستدامة، ونحاول أن قدر ما نقدر أن نسعد إنسان ونميز أهلنا ونميز مدينتنا ومجتمعنا إن شاء الله بإذن الله بالخير والعطاء. بسم الله الرحمن الرحيم. الفريق سمو الشيخ سيف بن زايد آل نهيان نائب رئيس مجلس الوزراء وزير الداخلية، سمو الشيوخ أصحاب المعالي والسعادة، ضيوف الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يسعدني اليوم أن أرحب بكم في الجلسة الرابعة الرمضانية من مجلس محمد بن زايد، واللي بناقش فيها أحد المواضيع المحورية في بناء مستقبل أكثر تماسك واستدامة، خاصة ونحن في عام المجتمع، وهو موضوع تعزيز القيم الإيجابية في المجتمع. لطالما كانت قوتنا دائما تأتي من روابط اللي نحييها في عائلاتنا، في مجتمعاتنا وعبر الأجيال،
ونحن هني اليوم بنسلط الضوء على بعض من هالقصص الملهمة لأفراد من المجتمع اللي أحدثوا فرق حقيقي من خلال العمل التطوعي والمبادرات المجتمعية وتمكين الفئات المختلفة. هذه التجارب ليست مجرد قصص نجاح فردية، بل هي دليل أن الكل فرد له دور في بناء مجتمع أقوى وأكثر شمول لكل من يعتبر الإمارات وطن له. معاكم أخوكم عيسى السبوسي، مدير مشروع عامل مجتمع، ويشرفني إدارة جلسة اليوم. كما يسعدني الترحيب بالمشاركين معنا في هذه الجلسة اللي يمثلون نماذج ملهمة للعمل المجتمعي والتأثير الإيجابي. الدكتورة عايشة البوسميط، أم حاضنة. المهندس سنان الأوسي، صاحب مبادرة زراعية. سالم البريكي، مؤسس فريق رمضان التطوعي. وريم الضبياني، متطوعة في مؤسسة زايد العليا لأصحاب الهمم. قبل ما نبدأ النقاش ندعو الحضور الكريم للإجابة على السؤال المعروض على الشاشات باستخدام أجهزة التصويت المتوفرة أمامكم. السؤال يقول: كونك فرد من أفراد مجتمع الإمارات، هل لديك اليوم خطة لإحداث أثر إيجابي في المجتمع قبل نهاية العام؟ بنبدأ حوارنا اليوم مع الدكتورة عايشة البوسميط. الدكتورة عايشة، الاحتضان هو أحد أسمى أشكال العطاء المجتمعي. هو مش بس مجرد توفير بيت للطفل، بس هو بناء أسرة وصناعة مستقبل. لكن في كثير من الأحيان في المفاهيم مغلوطة، خاصة الفرق بين الاحتضان والتبني. كيف ممكن نحن نعرف مفهوم الاحتضان وشو الفرق من بينه وبين التبني؟ نعم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اسمح لي بداية نشكر سموه على استضافتنا في مجلس محمد بن زايد اللي نتشرف اليوم أن نكون متحدثين فيه أنا وأخواني زملائي. الحقيقة الاحتضان لو عرفناه بمفهوم العام هو شكل قانوني وأيضا تشريعي ديني لأسرة ترغب في أنها تحتضن طفل، تتقدم للجهات الرسمية، والجهات الرسمية طبعا عندها إجراءاتها اللي تعتمد عليها في أنها تشوف الأسرة هذه مهيئة أنها تكون يعني حاضنة لهذا الطفل، وفي نفس الوقت تشوف الحالة طبعا الاجتماعية والنفسية. والحقيقة إجراءات يعني يمكن كثيرة لكنها مهمة جدا للتأكد من أن الطفل بالفعل بيكون في بيت صالح له، وإن شاء الله تنشأ النشأة السليمة، أنه يكون في وطنه عضو إن شاء الله مهم. لكن يمكن لو رجعنا للاحتضان في صورته الإنسانية، بنشوف أن الاحتضان الطفل يعطيك حياة وأنت تعطيه حياة. أنت تختار الطفل اللي أنت تبى تحتضنه، والطفل لو كان شوية كبير بعد راح يحتضنك، يختارك أيضا أنك أنت تحتضنه أو لا. لكن يمكن في كثير من الأمور اللي هي مغلوطة عن الاحتضان، منها أن مفهوم الاحتضان أو التبني. نحن في ديننا الإسلامي لله الحمد شجعنا على الاحتضان، والرسول صلى الله عليه وسلم رسولنا محمد قالنا أن أنا وكافل اليتيم في الجنة كهاتين. فنحن ديننا حثنا على الاحتضان، لكن يمكن الفرق فقط في أن في التبني أن هناك اختلاط في الأنساب. إذا أنت سميت الطفل باسم الأب الكامل مع العائلة، فهنا يحدث هذا الاختلال. إلى جانب أيضا أن الإرث، أنك أنت تعطيه الإرث، هذا أيضا من الجوانب اللي يمكن حلها ديننا الإسلامي أيضا. فإن حسب قانون الأحوال الشخصية في دولة الإمارات رقم 28 سنة 2005 أنك تقدر تعطي ثلث مما يعني تريد أن تعطيه لهذا الطفل. فهذا هو الفرق. لكن الاحتضان يعني بركة وجنة صراحة في الدنيا. دكتورة، أنت خضتي هذه التجربة بشكل شخصي. شو نعم. هي رسالتك للمجتمع لدعم الاحتضان والأطفال المحتضنين، وأيضا شو هي رسالتك للأسر اللي حاليا تفكر أنها تاخذ هاي الخطوة؟ نعم، الحقيقة يمكن أنا دايما الصورة اللي ما تروح عن بالي لما أتكلم عن الاحتضان أبونا زايد طيب الله ثراه، يعني في له صورة مع الأطفال الأيتام نحن دايما نذكرها حتى كأسر حاضنة، إن لما نشوفه هو يلاطفهم ويلاعبهم فإحنا نحس إن
نحن اللي نسويه قاعدين نمشي على سيرته ومسيرته. يعني فالاحتضان اليوم يمكن حل كثير من الأسر الموجودة إذا ما كان الله رزقها بالأطفال، وحل أيضًا للأسر حتى اللي عندها أطفال وحابة إنها تحتضن. لكن الرسالة الأهم هي إن إحنا نفتح قلوبنا قبل ما نفتح بيوتنا، أبواب بيوتنا. أنا اللي يهمني إن كل طفل يكون في أسرة تهتم فيه وترعاه وتقوم بما يرضي الله فيه، بحيث إنه هو يكون فعلًا طفل فاعل في المجتمع. هذا أهم شيء بالنسبة لي. مشكورة دكتورة. بننتقل الآن المهندس سنان الأوسي. مهندس سنان، البيئة اللي نعيش فيها هي انعكاس لقراراتنا، مثل ما يقول لي نزرع اليوم بنحصده باكر. مبادرتك الزراعية ما كانت فقط هي مشروع شخصي بس كانت نموذج للتغيير الإيجابي في المجتمع. شو عنت لك هذه المبادرة، خاصة وأنت مهندس مدني استشاري جسور؟ نعم، شكرا. السلام عليكم. شكرا سموك لاستضافتنا هذه الجلسة. شكرا لبقية الحضور. أريد أعقب شوي على المبادرة. كثير من الناس لما يمرون علي وأنا أزرع بالشارع يسألوني هل أنه أنا موظف بلدية دا أشتغل؟ فلما أجاوبهم أقول لهم لا، أنا مهندس مدني ومدير مشروع واستشاري جسر الشيخ زايد. فيندهش ويبتسم ويبدي ياخذ ويعطي بالكلام، ويسأل على أشجار وشنو أنواعها وهل إنه أقدر أنا أسوي هيك مبادرة. فاللي أريد أوصله إنه يعني من هاي الجملة إنه المبادرات عموما تطوعية فردية كانت أم جماعية ما تعرف لا الوظيفة ولا المنصب ولا الشهادة ولا حتى العمر، ما تعرفه. فتعرف شيء واحد بس اللي هو مدى شعور الإنسان بالمسؤولية الأخلاقية تجاه المجتمع من حوله، ومدى حبه وولاءه لهذا الوطن. أما تسألني على رأيي يعني بالمبادرة، فأنا أعتبرها هي رد جميل لمجتمع وبلد احتضني واحتضن عائلتي لمدة 26 سنة، عشنا من خيراته، تخرجوا أبنائي من جامعاته. فمثل ما إن حقوق علينا واجبات لازم نأديها لهالبلد هذا. ومسألة زراعة 209 شجرة على طول 500 متر وش قد تاخذ من وقت وتعب ومسؤولية واعتناء، أنا أعتبرها هذا الشيء بسيط الإنسان يقدمه هدية لبلد لم نعرف منه إلا الاحترام والتقدير، وفالكل هنا سواسية رغم أنه تنوع الجنسيات اللي بيه. أما كمبادرة هي موجودة اسمها مبادرة زراعية، لكن تحولت إلى عهد والتزام من عندي قبل 2 سنين، وذلك بعد الثناء عليها من سمو الشيخ محمد بن زايد الله يحفظه. فأنا أعتبر هذا وسام شرف على صدري، وإن شاء الله باقي على العهد إن شاء الله. مهندس سنان، شو شفتوا الآثار البيئية والمجتمعية الإيجابية اللي طلعت من هاي المبادرة، وأيضا شو نصيحتك للأفراد اللي حابينهم يبادرون مبادرات زراعية مماثلة؟ نعم، من الطبيعي يعني زيادة المساحات الخضراء هي لها أثر إيجابي على البيئة، فتزيد من نسبة الأكسجين، تقلل من نسبة ثاني أكسيد الكربون اللي هو العامل الأساسي بالاحتباس الحراري، واللي نعاني من آثار السلبية في الوقت الحاضر على البيئة والمناخ. نعم، فبالنسبة لي كمبادرة الأثر هذا البيئي. أما الأثر الإيجابي بالنسبة لي فهو أهم شيء إسعاد الناس أثناء المسير تحت الظلال،
واستنشاق هالروائح الطيبة اللي تنتجها شجرة البلوميريا وشجيرات الياسمين وملكة النهار. أنا عندي هذا، وأشوف الفرحة بوجوه الناس أكثر من جمع المال بالنسبة إلي، لأن بالمجتمع أكو هناك قيم سامية وأصيلة هي باقية تتعدى الأهداف المادية اللي موجودة بالجسم. صحيح، مشكور مهندس. الحين نتوجه للأخ سالم البريكي، مؤسس فريق ربدان التطوعي. أخويا سالم، التطوع مش بس عمل إضافي، لكن هو أسلوب حياة يخلق هالجسور بين الأفراد والمجتمع. وتأسيسكم لفريق ربدان تطوعي يعكس التزامكم تجاه خدمة المجتمع. بداية، شو اللي دفعك نحو العمل التطوعي بشكل عام، وألهمك أن تأسس فريق ربدان التطوعي؟ حياكم الله. شكرا سموكم لاستضافتنا اليوم، ونحن سعيدين بحضور أخواني وأخواتي من كافة الجهات الحكومية. نحن اليوم انولدنا وتأسسنا في دولة أساسها العطاء. من كنت صغير كنت أسافر وأشوف، كانوا يقولوا لي أنت من الإمارات، زايد سوى وزايد عمل وزايد بنى. فهذا كان يعطيني شعور وفخر أني أنا أنتمي لهذه الدولة الحبيبة. ويعطيني مدى مسؤولية العطاء ومدى الأثر الإيجابي اللي نشوفه في كان يكونه، والإرث اللي كان يعطينا إياه الشيخ زايد الله يرحمه. فأول كلمة تطوع سمعتها من والدي يوم كان أيام التسعينات في القوات المسلحة. كنت أشوفه يقول أنا كنت متطوع، ويخبرنا القصص، وكنت أشوف الفخر بعيونه. فكنت أحسب أن المجال هذا مجال مخصوص مع القوات المسلحة فقط. لكن يوم شاهدت بعدين برنامج غيث، حسيت أن اليوم نحن فعلا في لكل شخص موجود فيه رسالة مجتمعية وواجب مجتمعي أن يقوم فيه في مجتمعه. مو بشرط أني أنا أكون خارج الدولة ولا أي شيء، لكن أنا في محيطي ممكن أن أصنع تغيير. فكنت أبحث عن أماكن أتطوع فيها، فلجأت لهيئة المساهمات المجتمعية معا. بديت وياهم كمتطوع عادي، بعدين إلى مساعد متطوع، من ثم إلى قائد برامج، وسلموني ومكنوني وطوروني أني أنا أمسك برامج وتمكينية مثل برنامج رحلة أجيال، وأصنع وأديرها من A to Z. فالحمد لله لين ما سعادة سلامة العميمي طلبت مني تأسيس فريق ربدان، قالت لي سالم حان الوقت أنك أنت تأسس هذا الفريق. فالحمد لله أنا كنت متخوف بصراحة، لكن مع الخبرة اللي أنا خذيتها من المبادرات المجتمعية وتصميم البرامج المجتمعية، أن قدرت اليوم نترك أثر خلال سنتين. إحنا الحين في فريق ربدان عندنا 700 شخص من كبار المواطنين والمواطنات مستفيدين من هذا البرنامج. عندنا أكثر من برامج مجتمعية نقوم فيها دمج لأصحاب من الأيتام، وعندنا بعد دمج لأخواننا المتعافين من الإدمان. الحمد لله. فكثير من كبار المواطنين حاليا هم مندمجين ومتطوعين في فعاليات مجتمعية. على طاري كبار المواطنين، هم جزء أساسي من نسيجنا المجتمعي. شو هي الأنشطة والمبادرات اللي تعطينا أمثلة عليها لفئة كبار المواطنين؟ كبار المواطنين حاليا تبارك الرحمن، احنا عندنا برنامج رحلة أجيال، وعندنا برنامج موايب اللي هو نحن نقوم لزيارات لأهلنا في كبار المواطنين لبيوتهم، نطمن عليهم، نعطيهم ورش خفيفة تعليمهم عن استخدام برامج أو الخدمات الإلكترونية، كيف يدخلون لها، كيف يقدمون عليها. برامج تم نتواصل معاهم، نشوف شو الاحتياجات الأساسية لهم. عندنا كبار المواطنين الحين يقدمون ورش للسنع في مراكز إيواء، ويقدمون بعد يشاركون في ضمن الأشخاص المتطوعين في مهرجان الحصن، العكس الموروث الثقافي لهم لدولتنا الحبيبة. فلهم دور كبير في الحملات اللي قد قدمها الهلال الأحمر، يشاركون معنا من ضمن الصفوف الأولى. فقدرنا لله الحمد أن ندمجهم مرة ثانية في المجتمع. فعطائهم اليوم أن نحن كشباب نستفيد من خبراتهم الاجتماعية
والحياتية والعلمية. فاليوم كبار المواطنين مش مجرد ناس موجودين في البيوت، لكن هذيلا كبروا وعندهم منهم مدراء تنفيذيين، كانوا مدراء مدارس، امهاتنا معلمات. فهذيلا هم كبار المواطنين، ما زال عندهم القدرة للعطاء وما زال عندهم الشغف للعطاء وخدمة وطنهم. صحيح، مشكور أخوي سالم. أحب أن ننتقل للأخت ريم الظبياني، متطوعة في مؤسسة زايد العليا لأصحاب الهمم. أختي ريم، في بعض الأحيان البعض ينظر إلى أصحاب الهمم على أنهم بحاجة للدعم، لكن في الحقيقة وفي الواقع هم قادرين أنهم يكونون مساهمين فاعلين في المجتمع. في نظركم كيف يمكن لأصحاب الهمم أن يكونون جزء فعال من المجتمع؟ أولا أشكر فريق سمو الشيخ سي بن زايد على الاستضافة. كلنا ندرك أن أصحاب الهمم هم جزء أساسي من المجتمع. اليوم نحن نشوفهم في أكثر من مجال، سواء كان مجال الرياضي أو الإعلامي أو أيضا المجالات الأخرى. ونشوف أيضا مشاركاتهم ومبادراتهم المجتمعية والتطوعية، وأيضا مشاركتهم بريادة الأعمال من خلال طرح مشاريعهم اللي هم يسوقوها لنا. وأكبر مثال اللي هو مشروع كوفي شوب النحلة، اللي هم قائمين عليهم من A to Z فئة من أصحاب الهمم، وهذا أول كوفي شوب في الإمارات من أعمال أو عمل صاحب الهمة. بالإضافة إلى برنامج الوثيقة، هم مجموعة من الأشخاص أصحاب الهمم مقدمين هذا البرنامج من التصوير وإعداد وما ذلك. نحن اليوم قاعدين نشوف أن مشاركاتهم صارت أيضا في المجال الرياضي، وسببوا تحققوا مراكز أولى في الأولمبياد، وأيضا مشاركاتهم الأخيرة في المعارض والمؤتمرات من خلال أعمالهم التطوعية في الدولة، وأيضا لتسويق أعمالهم الحرفية اللي هي كانت جهودهم اللي ينطلقوا فيها منهم فئة أصحاب الهمم. الخلاصة في ذلك إن إحنا نعرف أصحاب الهمم في المجتمع هم لهم دور قيادي ومؤثر في مختلف المجالات. صحيح. من خلال تجربتكم شو كانت الدروس اللي استفدتوها وتعلمتوها من التطوع؟ أمانة هم درسين أخذتهم. من أول شيء اللي هم الدرس الأول هو العطاء من غير مقابل. التطوع مثل ما نعرف إنه هو مدرسة حقيقية، وأيضا استفدنا منه دروس ما تنسى وأثرت علي بشكل إيجابي سواء في حياتي العلمية والعملية. عطتني دافع إني أنا أقدم وأعطي من غير إني أنا أنتظر مقابل أو رد الجميل من الناس الثانيين اللي إحنا نقوم ونتطوع فيهم. بالإضافة إنه يكفي إن إحنا يوم نتطوع نشوف ابتسامتهم وكلمتهم الطيبة اللي تترك لنا أثر إيجابي، إن إحنا تعطينا إن إحنا نستمر في العمل التطوعي. أما الأمر الآخر هو تعلمنا من التطوع بناء علاقات وصداقات بين فئات المجتمع. هذا اللي حثانا نحن اليوم إن نقدر نشارك ونعمل أعمال ونبادر مبادرات راح تسهل علينا كيف إن إحنا نتواصل مع المؤسسات الحكومية والخاصة عن طريق هذه الفئة اللي إحنا تعرفنا عليهم في المجال التطوعي. أيضا العمل التطوعي جعلني أكثر وعي وخلاني أني أكون أكثر إدراكا أن الكل شخص في هذا المجتمع سواء كان من أصحاب الهمم أن لهم دور كبير يقدرون يؤيدونه ويسوونه بالخير والعطاء. أيضا أن نقدر أن إحنا نبادر ونسوي هذا الشيء من أول خطوة، ونبدأ بمناسبة إن عام المجتمع نبداه من مجتمعنا نحن من خلال الأسرة أو العوائل المحيطة لنا. شكرا أختي ريم. سؤال لجميع المشاركين ويانا اليوم في كلمة مختصرة، شو هو الأثر الشخصي اللي تسعون تتركونه في المجتمع؟ فبنبدأ من الدكتورة عاشا. والحقيقة الأثر الشخصي اللي أحب أتركها في المجتمع أنه يكون في وعي مجتمعي بخصوص الاحتضان، لأن في كثير من الأسئلة اللي أنا أواجهها يمكن يوميا، وكل أسرة حاضنة تواجهها يوميا من الأسئلة المتكررة، يمكن اللي نحتاج أن احنا نخلق هذا الوعي من أب يتكلم مع عياله، من أم تشرح لبناتها، مدرسة تشرح لطالباتها، فيصير الأمر يعني متعارف عليه ومعروف، يصيرون هم جزء
مندمج في هذا المجتمع الجميل اللي نحن نعيش فيه ويعيش معانا أكثر من 200 جنسية. فنحن دولة متقدمة جدًا لله الحمد على مستوى العالم. في موضوع الاحتضان أيضًا أتمنى أن الكل يعرف أن دولة الإمارات أيضًا فيها يعني قوانين خاصة بالاحتضان، وفيها أسر حاضنة، وعندهم أطفال محتضنين، جزء من نسيج هذا المجتمع الجميل. جميل. مهندس سنان، نفس السؤال اللي هو شو الأثر الشخصي اللي تسعى لتركه في المجتمع؟ الحمد لله أنا حصلت على لقب البصمة الخضراء من إحدى المجلات الإماراتية، وعلى لقب صناع المناخ من إحدى الهيئات المعنية بالمناخ. لكن الشيء اللي أسعى له يعني إنه يقال عني بعدين إنه كان ذكره طيبا. هذا ما يعني رباني عليه والدي صبيح رحمة الله عليه. كذلك محبة الناس هذه كلش مهمة عندي، من خلال ما أشوف يعني أرسم الفرحة في وجوههم، فهذا اللي أريده إنه يكون موجود. أما الأثر المهم اللي أتركه إن شاء الله هو إنه تكون المبادرة هي مصدر إلهام للطيبين الساعين لعمل الخير للمجتمع. فهذا إنه يشجعهم على عمل الخير بيناتهم أول شيء حولهم، وبعدين ثاني شيء ينعكس على المجتمع. ولغرض التحفيز، يعني كل من كان يمر بالحديقة أو شيء فقد علقت مقولتي، يعني أنا كتبت وطبعتها وعلقتها بين الأشجار، قلت بيها: ما يضيع بوجهك شيء يا الإمارات. هذا إيمانا مني بأنه كل عمل خير، يعني مو بس اللي أنا قايم به، الكل ما راح يضيع بوجه الإمارات، لأنه حب الوطن هو مو بس قول، حب الوطن هو قول وفعل. هذه رسالتي اللي أريد تبقى وتنذكر إن شاء الله. صحيح، شكرا مهندس سنان. أخوي سالم، نفس السؤال اللي هو شو الأثر الشخصي اللي تسعى لتركه في المجتمع؟ أنا أحاول إنه يكون عندي رسالة واضحة خاصة لإخواني وأخواتي الموظفين، أن المسؤولية المجتمعية وعملكم لوطنكم ومجتمعكم ما ينتهي أثناء بصمتكم للدوام الرسمي، بل بالعكس إنه يبدأ يكون أنتم قريبين من مجتمعكم، قريبين من أهلكم، تتركون شيء إيجابي، فهذا واجب عليكم. فكلي أمل بإخواني وأخواتي عيال زايد. جميل. تريم، نفس السؤال، ما هو الأثر الشخصي اللي تسعون لتركه في المجتمع؟ رسالتي حابة أوجهها للجمهور وتحديدا فئة أصحاب الهمم. حابة أن أقولهم أن يسعون ويشاركون في أعمالهم التطوعية، ويساهمون ويعرفون أن التطوع يبدأ من خطوة، والعمر مجرد رقم. لأني أنا بديت لله الحمد الأعمال التطوعية من سن صغير، من أيام الدراسة الابتدائية، وعرفت أن التطوع هو بخطوة واحدة، وأسعى لترك أثر أن يعزز يعزز فئة ويلهم أصحاب الهمم، ويساهمهم ويتركهم أنهم يعطون ويبادرون ويتطوعون، اللي ممكن يفتح لهم أبواب في حياتهم العلمية والعملية، وأيضا يفتح لهم أبواب مستقبلية يقدرون أنهم يحددونها من خلال العمل التطوعي. شكرا أختي ريم. بالنسبة للسؤال الختامي أيضا لجميع المشاركين، بعطيكم جملة وأنتم كملوها. لو أتيحت لي الفرصة أن أكون مسؤول في المجال اللي خدمت فيه المجتمع، فأهم قرار باخذه بمناسبة عام المجتمع هو. أيضا بنبدأ بالدكتورة عائشة. والله عندي قرارات ممكن. يعني يمكن دايماً همي كل طفل إنه يكون في أسرة مثل ما قلت. لكن من القرارات اللي أتمنى أن أسويها لو كنت مسؤول، أن أول شيء أغير كلمة مجهولي النسب إلى كلمة فاقدي الرعاية الأسرية، لأنها تنطبق على كل الأطفال وما تعطيهم وصم للحالة، لكن تعطي صفة
لهذه الفئة من المواطنين. النقطة الأخرى أني أتمنى حقيقةً، ويمكن كل الأمهات الآن يعني لما يسمعون هذه الكلمة يعرفون شو التحديات اللي ممكن يتجاوزونها لما يكون الطفل المحتضن يحصل على حقوق وواجبات أيضًا الطفل البيولوجي، لأنه خلاص صار في أسرة، وصارت الأسرة مسؤولة عنه أمام الدولة، وهي معنية بهذا الطفل، فتتجاوز كل التحديات لما يكون الطفل يُعامل مثل الطفل البيولوجي. وطبعًا هذا ينساق على الأسرة، لأن الأسرة كذلك يمكن الأب لما يجيه الطفل ياخذ ال3 أيام الإجازة، فيفرح بالطفل 3 أيام. نفس الشيء بالنسبة للأم، مرض طفلها، حبّت توديه، حبّت تسافر، بتقدر أيضًا إن هي تحصل على هذه الحقوق، خاصة في شأن الموارد البشرية. وطبعًا للمجتمع أتمنى أيضًا أن أصدر قرار لإنشاء جمعية ذات نفع عام. هذه الجمعية تواصل دعمها الأسرة الحاضنة، وتدعم وتحط إيدها وكتفها بكتف المسؤولين في الدولة اللي قاموا بدورهم لين ما قبل الأسرة تستلم هذا الطفل. مجرد تستلمه الجمعية أيضًا إلى جانب البيت تقدر إنها أيضًا تقوم بالدور اللي هو الدعم النفسي والاجتماعي، ويعني وكل اللي يمكن ما تقوم به الجمعيات ذات النفع العام الأخرى. وأخيرًا حملة يعني نطلقها في الدولة، تشارك فيها المؤسسات، تشارك فيها المدارس، عشان الطفل في المدرسة لمّا حد يقول له أنت طفل محتضن، يعرف إنه بالعكس مثل ما قالت لي بنتي ريم، هذا واقع ماما. فالحمد لله التصالح وايد مهم، إنه يكون الطفل متصالح مع ذاته ومتصالح مع واقعه، أيضًا يحصل الدعم، لأن الدعم مش بس من الدولة ولا الدعم من الأسرة الحاضنة، لكن الدعم منكم أنتم، من أهله في وطنه الكبير. جميل. نفس السؤال مهندس سنان، لو كنت مسؤول في المجال اللي خدمت فيه، شو أهم قرار بتاخذه بمناسبة عام المجتمع؟ شكرا. الحقيقة أنا أعتقد أنه إنشاء شركات زراعية على غرار شركات المقاولات لما له من أهمية في التنمية والاقتصاد للمجتمع، وتشجيعهم على زيادة الإنتاج، وتشجيعهم على زيادة الإنتاج، وكذلك على النوعية، ودعمهم من خلال يعني بناء البنية التحتية لهم من طرق ومن مساكن للعمال وورش للمعدات الزراعية. هاي كلها تساهم بالزراعة. وطبعا أنه مراكز الشباب، يعني مراكز البحوث إذا سوينا بكل المدن، فراح نستقطب خبرات المزارعين المحليين وندمجها مع الشباب، ونستفيد بذلك من طاقات الشباب. وكذلك أنه الشباب يتم إرسالهم بعثات إلى الخارج للاطلاع على خبرات الدول اللي عندها خبرة في مجال الزراعة. أما يعني هذا حلمي أنه يكون بالإمارات إنشاء أكبر بنك لجينات البذور. هذه يعني الغاية منها المحافظة على بذور التكاثر، فبذلك تصبح دولة الإمارات إذا إن شاء الله صار عندها هذا البنك هي الداعم للمجتمعات والبلدان في حالة حدوث أي كوارث طبيعية أو حروب لا سامح الله. هذا حلمي، إن شاء الله بلكن يتحقق إن شاء الله. نفس السؤال أخوي سالم، لو كنت مسؤول في المجال اللي خدمت فيه، شو هو القرار اللي بتتخذه؟ تمديد عام المجتمع. نحن تشكيل فريق لكل منطقة سكنية، والهدف من أن نحن فعلا يكون عندنا في كل منطقة سكنية فريق تطوعي ينوط في
تصميم مبادرات مجتمعية بناء على احتياجاته وتمكين الشباب اللي موجودين فيها. اسمحوا لي أن أخذكم رحلة تخيلية لهذا الفريق. عندنا حصة وحمدة ومنيرة، هذيلا شاطرين باللغة العربية والساينس والإنجليزي، راح يفيدون العيال اللي موجودين متعثرين دراسيا في نفس الفريج ونفس المنطقة، راح يستفيدون منهم أثناء بعد خروجهم من الدوام الرسمي. راح يكونون عندنا ضمن المدارس المشتركات، بيكون عندنا، تخيلوا الأثر الإيجابي اللي راح يطلع في هذه المنطقة. في نفس الوقت عندنا شباب موجودين، وعندنا عبد الله أمه تداوم، هو يداوم في الظفرة وأمه موجودة هني بروحها في البيت. عندنا سعيد ومنيرة قاعدين يخدمون أمه ويشوفون ويتابعون حال أحوالها وكذي، وهو هناك عبد الله قاعد ينتج ويسافر في مهمة الخارجية ومرتاح ومطمن على أمه. فاليوم احنا الهدف مش تأسيس فرق بكل المناطق، هو دعم وتأسيس ترابط أسري مجتمعي قوي تزدهر فيه دولة الإمارات الحبيبة. مشكور أخوي سالم. أختي ريم، شو جوابكم على السؤال؟ إذا كنت مسؤول في المجال اللي خدمت فيه، شو أهم قرار بتخذه؟ أول قرار أو هو عبارة عن مبادرة أسويها، راح تكون مبادرة تحت مسمى رفيق. يصير في دمج من مؤسسة زايد العليا ومنصة متطوعي الإمارات، إن إحنا يكون برنامج تطوعي يهدف تمكين الصداقات بين فئات أصحاب الهمم ومتطوعي منصة الإمارات. أنا اليوم أقدر إني أنا أخول متطوع يكون مع صاحب همة كل يومه، يقدر إنه يشاركه يدعمه بالأعمال الاجتماعية. منها صاحب الهمة شوي يشوف شخصيات جديدة، ومنها إنه ممكن إنه يكتسب ويكسب المتطوع اللي راح يكون معاه. هدفي من هذه المبادرة إنه يكون نشاط، إنه عفوا هو مش نشاط مجتمعي فقط، إحنا ممكن يكون حركة مجتمعية مستدامة تهدف إلى تعزيز التواصل والأنشطة المجتمعية لأصحاب الهمم وللمتطوعي المنصة. جميل. حضورنا الكريم، في بداية الجلسة سألناكم سؤال اللي كان على الشاشات. السؤال هو كان: كونك فرد من أفراد المجتمع، هل لديك اليوم خطة لإحداث أثر إيجابي في المجتمع هذا العام؟ وكانت الأجوبة هي اللي موجودة على الشاشة حاليا، اللي هي كانت 77% نعم بكل تأكيد. طبعا الجواب جميل جدا. أنا أتوقع في كل الحالات، حتى لو الواحد عنده مبادرة مجتمعية ولا قاعد يفكر فيها أو ما بداها، في بعض الأحيان الناس يتوقعون إن أنا لازم أرتب شيء كبير وأطلق هالمبادرة اللي بيكون أثرها وايد قوي. لكن اللي البعض ما يلاحظ أن نحن عندنا بعض الإمكانيات أو بعض الخبرات اللي ما نتوقع أن الغير ممكن يستفيد منها. حد عنده خبرة في الإعلام، حد تعلم شيء على السوشيال ميديا أو شيء في الذكاء الاصطناعي. فأدعو الجميع أن يشوف شو هالخبرات اللي عنده، غير عن الأعمال التطوعية اللي تكلمنا عنها اليوم، اللي طبعا هي مهمة جدا. لكن في خبرات نقدر ننقلها لغيرنا ونثري مجتمعنا ونساهم في مسيرة بناء هذا الوطن. ختاما، يسعدنا أن نتقدم بجزيل الشكر لسموكم على حضوركم، ونشكر ضيوفنا الكرام على مشاركتكم القيمة. كما نشكر الحضور الكريم على تفاعلهم ومساهماتهم في إنجاح هذه الجلسة. اسمحوا لي أن أدعو الفريق سمو الشيخ سيف بن زايد آل نهيان للتفضل على المنصة، والطفلتين ريم وحصة لأخذ صورة جماعية مع المشاركين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.